ال team ديالك like other engineers ولا des techniciens ولا؟ ال team ديالي كل واحد وال background ديالو. الصراحة عمري ما كنشوف شنو كيقرا. اذا في يدك مرحبا. ال CV كنشوفوا ال CV، ولكن اغلبية كنمشيو على واش في يدو ولا ما في يدوش. قادر تعدل، انت ما جيت تخدم backend developer، وريني انك قادر تخدم backend developer. حنا كان معنا backend developer قاري التاريخ في الكليه. واعر كي واعر كيخدم. ملي كنت كندفع ال CV ات اغلبية ما كيقبلونيش، اللي كيقول لك français، اللي كيقول لك ما عندكش التجربه. حنا ما كاين لا تجربه لا حتى شي حاجه. كتدفع، كنصيفطوا لك test project، عملتيه وتقنتيه، كتعرف ت communiquer، كتعرف task، كتعرف تسقسي الاسئله، غنعيطوا لك interview. دوزتي interview عاد دوز. ال CV ديالك فاش قريتي ما قريتيش هذاك ماشي شغلي. قادر تعدل شغلك مرحبا. مشاو معنا ingénieur data مع شني 3 شهور هما كيخربقوا، ما عملوا حتى شي حاجه. كاين واحد في ال team member عدل داكشي اللي هما 3 شهور كيحاولوا يعدلوه، عدلوا في الصباح و lancé ناه في العشيه.